هم فعلا الناس اللي مسؤولين عن الجودة بيعطلوا الشغل؟ هل الكواليتي تيم بيعطلنا؟ بيعطل شغلنا؟ تعالوا مع بعض نشوف. أهلا وسهلا بيكم في قيمتك في جودتك، المكان الأفضل لفهم جميع التطبيقات العملية للجودة الشاملة والتميز. في الواقع السؤال اللي احنا سألناه، هل فعلا المسؤولين عن الجودة أو الكواليتي تيم بيعطلوا شغلنا؟ بيعطلونا؟ الإجابة هنعرفها بعد ما نشرح some relationships أو بعض العلاقات المهمة. طيب، العلاقات دي أول حاجة فيها بنتكلم عن العلاقة بين الجودة والإنتاجية. الquality and productivity. What is the relationship between quality and productivity؟ في الواقع productivity أو الإنتاجية ليها معادلتها الخاصة بكل شركة أو كل مصنع، بيحسب الإنتاجية بتاعته بمعادلة تخصه، بس at the end generally البرودكتيفيتي عباره عن sellable output with relative to needed resources او used resources. يبقى انا ببيع قد ايه بالنسبه للموارد المتاحه اللي انا بستخدمها، الموارد اللي انا بستخدمها سواء كانت عماله او خامات او مكن ومعدات، كابيتال، ماتيريال، ليبر، وهكذا. في الواقع لو انا اتكلمت على دايمنشن الكواليتي الخاص بالفريدم فروم ديفيشنسيز او فري اوف ايرورز، يعني انا بحاول اشتغل على خدماتي ومنتجاتي انها تكون خاليه من اي عيوب او اخطاء. ده هيكون عن طريق ان انا احدد اصلا ايه هي عيوبي، وبعدين اشوف ايه اسباب مشاكلي، اسباب عيوبي ايه، وده هنسرد له طبعا سلسله كبيره من الفيديوهات ازاي اوصل لاسباب او للاسباب الجذريه للمشكله او الروت كوزز علشان اشتغل عليها واحلها وما تتكررش تاني. فبعمل اليمينيت للايه، للكوزز اوف ايرورز او ديفكتس. في الحاله ديت الاخطاء او العيوب مش هتتكرر تاني، يبقى انا مش هعمل ريورك تاني، مش هعيد العمليات تاني، مش هعيد تصنيع المنتج تاني، مش هعيد البروسيس تاني. طبعا ده هينتج عنه ان الانتاجيه بتاعتي تزيد، results in increasing productivity. ليه؟ لان الوقت اللي هاخده على المكنه علشان اعيد انتاج انا بنتج فيه منتج جديد. الوقت اللي بخلي الناس تصلح فيه منتج انا انتجته بالفعل او تنتج منتج انتج بالفعل، هي لا مش هتصلح، هي هتروح تقف تنتج منتج جديد. يبقى انا في الحاله دي زودت انتاجيتي واستغليت وقت الموظفين والعمال الاستغلال الامثل. يبقى الكواليتي امبروفمنت او التحسين في الجوده في البعد ده اللي هو ان انا اقلل عيوبي واخطائي، عيوب المنتجات واخطاء الخدمات، اكيد ديفينتلي هيزود البرودكتيفيتي. طيب، بالنسبه للكوست، في الكوست احنا بنتكلم على الفيتشرز. احنا قلنا زود فيتشرز في البعد بتاع البرودكت فيتشرز، هزود فيتشرز يعني هزود امكانيات، هزود مميزات في المنتج. طبعا ده معناه ان الكوست بتزيد، تكلفته بتزيد، عشان كده سعره بيبقى ازيد، يبقى الديزاين بتاعه اعلى، كواليتي اوف ديزاين بتزيد، كوست بتزيد. طيب، الدايمنشن الثاني اللي هو بيتكلم عن فريدم اوف ديفيشنسيز، بنتج منتج ما فيهوش ديفكتس، خلاص، فري اوف ديفكتس، فري اوف ايرورز، سيرفيسز فري اوف ايرورز. ده معناه ان في كونفورمانس للسبيسيفيكيشنز، يعني كواليتي اوف كونفورمانس او التطابق مع السبيسيفيكيشنز والديزاين ريكويرمنتس بيزيد. طبعا ده ينتج عنه ايه؟ ان كل الريورك والسكراب والكاستمر كومبلينز تقل، يبقى اعادات الشغل، الاصلاحات، الريبيرز، الخرده والسكراب، الكاستمر كومبلينز، السيلز ريتيرن اللي هي مردود المبيعات، كل ده يقل نتيجه لارتفاع الكواليتي اوف كونفورمانس. خلاص، طبعا ده ينتج عنه ايه؟ الكوست اوف اوبريشن تقل. خلاص. طيب، الايديال استراتيجي اللي هي الاستراتيجيه الايديال ايه؟ ان احنا لما نقلل، طبعا احنا عرفنا ان الفيتشرز عشان ازودها بزود الكوست لان بحط سبيكس اكبر واعلى ومميزات اكتر، وعرفنا ان لما اشتغل على اخطائي وعيوب المنتجات بتاعتي واقللها ده هينتج عنه ان الاوبريشنال كوست هتقل. الايديال استراتيجي بتقول ايه؟ الايديال استراتيجي بتقول ان الفلوس اللي هوفرها من هنا من الكونفورمانس، من ان انا اعلي الكونفورمانس، اروح اصرفها في ان انا ازود فيتشرز في البرودكت بتاعي. يبقى في الحاله دي انا بزود فيتشرز من غير ما اضخ فلوس زياده من عندي. فده معناه ايه؟ ان انا I can add features at the same price من غير ما اعلي السعر، وده يديني competitive advantage ويخليني ابنتريت different markets، خلاص، واميت الكومبيتيشن.
طبعا لان الفاليو بتزيد للعميل في الاخر لما انا ازود سبيكس وازود فيتشرز ات ذا سيم برايس، الفاليو في الاخر اللي بتوصل للكاستمر بتزيد. لكن انا يبقى في هاير كاستمر ساتسفاكشن خلاص، وهيبقى في كاستمر لويالتي وريتنشن، وهتقدر تبنتريت ديفرنت ماركتس. للاسف مش دي الكيس في معظم الشركات. معظم الشركات حتى اللي بتشتغل على التحسين والامبروفمنت بروجكتس وتعمل كوست سيفنجز، بتاخد الكوست سيفنج اللي بتعمله ده او التوفير في الاوبريشنال كوست وتحطه في جيبها، ما بتفكرش ان هي تستثمره في ان هي تعمل منتجات جديده او تضيف فيتشرز لمنتجات حاليه وتحط وتنزلها الماركت at the same price علشان تعلي الكومبيتيتيف ادفانتج بتاعتها. طيب الكواليتي اند سايكل تايم. طبعا اي كاستمر في الدنيا عايز ايه؟ عايز فاست ريسبونس تايم. يبقى كاستمر ديماند اولويز ديماند ايه؟ فاست ريسبونس تايم، يعني عايزك ترد عليه بسرعه، سواء بتكلم في منتج تورده له او تنتجه له بسرعه او في خدمه تاديها بسرعه. طب لما انا اعمل امبروفمنت في الكواليتي بتاعتي، سواء كواليتي اوف سيرفيس او كواليتي اوف برودكت، هينتج عن ده ايه؟ الريورك والويست ديفيشنسيز تقل. ده معناه ايه؟ سايكل تايم بتقل. ليه؟ لان انا بدل ما بعيد انتاج، بدل ما بعيد اصدار فيزا، بدل ما بعيد اصدار اي دوكيمنت سيرفيس خلاص، بدل ما بعيد منتج، بدل ما اقعد اصلح في منتج، بدل ما انزل منتج درجه ثانيه واضطر اعيد تصنيع المنتج الاساسي اللي كدرجه اولى، كل ده بيستهلك وقت، بياخد من وقت المشروع. بدل ما اعيد مراحل في المشروع، لا انا بعمل ايه؟ انا بشتغل على تحسين جودتي، ان كل مرحله تخلص اون تايم وتخلص بالكواليتي ليفل المطلوب بالسبيكس اللي نازله في الاي تي بي او الانسبكشن تيست بلان، وكله يبقى تمام من اول مره. معنى ايه ان كله يبقى تمام من اول مره؟ ان المده اللي باخدها في التصنيع او في المشروع او في اداء الخدمه تقل. يبقى انا لما احسن جودتي ديفينتلي هبقى اسرع، السايكل تايم بتاعتي هتقل، او المده الزمنيه او الوقت اللي هاخده هيقل، يبقى انا همشي بخطوه اسرع، يبقى هتساتسفاي كاستمر اكتر وهساتسفاي كاستمر ديماندز اكتر. يبقى اذا الكواليتي يا جماعه مش ضد البرودكتيفيتي، بتوع الكواليتي مش عكس الانتاجيه خالص، بتوع الكواليتي مش عكس الكوست خالص، بتوع الكواليتي مش عكس السايكل تايم خالص. طبعا بتوع الكواليتي اللي بيفهموا، مش اي بتوع كواليتي، تمام؟ لازم يبقوا فاهمين ان الهدف هو الثلاثه او الاربعه: اعلى كواليتي باقل كوست خلاص وفي اسرع وقت. يبقى انا بعلي انتاجيتي، يبقى كلنا لينا اهداف واحده اللي هي ايه؟ ان انا بعلي انتاجيتي، اعلى انتاجيه باعلى جوده خلاص في اقل وقت وباقل تكلفه. لازم يبقى ده هدف كل فرد في الشركه، مش هدف بتوع الانتاج بس ولا هدف بتوع الجوده بس. اهداف دي مع بعضها كده لازم تبقى امبيدد في كل الفانكشنز اللي في الشركه. طب ازاي نعمل لها امبيدنج في كل الفانكشنز كي بي ايز؟ ده هنشرحه برضو في الفيديوهات اللي جايه. نوصل من كده لايه؟ للديمينج فيلوسوفي او الفيلوسوفي اللي خاصه بالعالم الجليل طبعا ديمينج كوميونيكيتيف فيلوسوفي بتاعته على شكل تشين رياكشن، عشان كده هي معروفه باسم ديمينج تشين رياكشن، اللي هو متسلسله ديمينج التفاعليه، اللي هي بتقول ايه؟ if one improves quality، لو انت اشتغلت ان انت تحسن جودتك هتلور كوستس، هتقلل تكاليف، وبالتالي هتعمل better resource utilization، استغلال امثل للموارد المتاحه. الموارد دي اللي هي ممثله في مين؟ في الشخص اللي هو بدل ما يعيد انتاج هو بينتج منتج جديد، اللي بدل ما بيصلح هو برضو بينتج منتج جديد، المكنه اللي بشغلها وباخد يوتيليتي ورو ماتيريال اديشنال رو ماتيريال عشان اعيد انتاج او وات ايفر، كل ده بعمل له better utilization. طبعا ده هينتج عنه increase productivity، increase الماركت شير، بزود حصتي السوقيه. ليه؟ لان انا بدي كواليتي اعلى، هاي كواليتي with low price، definitely انا بغزو الماركت بالشكل ده. وده اللي بيallow organizations to stay in business، يعني بيسمح للمؤسسات ان هي تفضل في الماركت وتحافظ على الماركت شير وتعلى وتتوسع بالفعل. لو عندكم اي سؤال بخصوص الفيديو بتاع النهارده يا ريت تكتبوه لنا في التعليقات وهنرد عليكم على طول باذن الله. في الفيديو الجاي هنتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو مين بيحب مسؤولين الجوده؟ مين بيحب مدير الجوده؟ ما تنسوش تعملوا لايك وتشير للفيديو عشان كل اصحابكم يستفيدوا، وسبسكرايب للقناه عشان توصل لكم الفيديوهات اللي جايه اون تايم. شكرا جزيلا وشكرا على وقتكم، واشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي.